بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذه Opel Omega فيها moteur essence double 4 cams، يعني استغليت الفرصة، بدلنا لها، غيرنا لها محرك. استغليت الفرصة باش نحل ع la chaîne ونشوفوا ال mise au point ونعطيكم فكرة عليه، باش على الأقل المحرك هذا موجود في عدة سيارات اوبيل وفي السيارات الدايوو زاد. توا عندنا ال chaîne هذه، ها منحي ال cache. طبعا لازمنا نحو ال cache هذه اللي هو يغطي على ال chaîne، نحيناه حضرناه. وعندنا يعني فيها repère ات، هي ال chaîne اللي اسمه البنيونات فيهم repère ات وال cache نتاعها فيه repère ات، ويعني سهلة مش صعيبة. ندوروا المحرك لين نحاولوا باش نجيبوا ال repère على مكانها. عندنا يا سيدي، عندنا هنا ثلاثة repère ات كل هذه أولا محرك double 4 cams، هذا سمى double 4 cams، نعطيهم فكرة عليه من فوق. هذا double 4 cams، بوجياته في الوسط، موجود في الأوبل فيكترا، في الأوميجا، في يعني عدة سيارات، في برشا سيارات موجود المحرك هذا. في الدايوو زاد كيف كيف موجود، عنده هو injection 4 cylindres double 4 cams، موجود في التيجرا زاد. عندنا هنا بالنسبة لل repère ات، عندنا ال chaîne تتكون من زوز بينونات، كان يعني يقولوا لي علاش تقول chaîne distribution ونقول courroie distribution، هي courroie distribution، واحنا بالعامية ديما نقولوا فيها chaîne، انا ما نحبش، هي courroie distribution. فيها عندنا deux pignons هنا، عندنا deux tendeurs هنا الفوق تحت، هذوما زوز des tendeurs fixes، وعندنا tendeur mobile لوطا اللي هو هذا، اللي هذا tendeur mobile اللي هذا باش تكبس منه ال chaîne، وعندها ال pompe à eau، وعندها poulie vilebrequin او ال vilebrequin من اللوطا. طبعا هذه عندنا هنا pompe assistée، وعندنا هنا alternateur. طب باش ناخذ فكرة على ال mise au point. ال mise au point هو عندنا deux pignons هنا، عندنا شلطتين هما هنا، deux repères، هذه repère وهذه repère، وعندنا repère في ال poulie هنا، repère هنا و repère هنا موجودة، وهنا عندنا deux repères يقابلوا مع بعضهم في البنيونات، شفتوهم؟ هذا بالنسبة لل deux repères هنا، بحيث يعني ال mise au point نتاعها ساهل ويعني و simple ياسر. وعندنا repère هنا و repère هنا و deux repères هنا يقابلوا بعض، شفتوهم؟ ننسى في الذكر mâle femelle سهلين. يعني هنا هذا الشيء عندنا في ال mise au point فوق، ما عندناش حاجة كبيرة. ولوطا عندنا poulie vilebrequin، هذه poulie vilebrequin هذه فيها repère زاد، poulie vilebrequin فيها repère اللي هو هذا، فما شلطه هنا، هذه poulie vilebrequin فما شلطه هنا، وفما مسمار هذه، هاي شلطوها الشلطه، وانا حرك هيكل، شو هيك بالشلطه، هيك الشلطه، رجع هيك، هذه ال repère مع المسمار، ساهله العملية simple ياسر، شفتوها يعني. ومن هنا بعد ال chaîne تطلع من هنا على اليمين، يميني انا، يميني انا ونصور، تطلع من هنا على اليمين تمشي لل tendeur هذا، تتك على ال tendeur هذا وترجع على ال pignon، ومن بعد ترجع على ال pignon هذه وترجع على يساري، تجي على ال tendeur هذا، زوج tendeur ات fixes، وتجي هنا تمشي على ال pompe à eau، pompe à eau، ومن بعد تجي هنا ال tendeur اللي هو tendeur ال réglable هذا، ال réglable هذا وحده فيه يعني réglage automatique، يعني كي تسيبه يرجع وحده وانت تزيد تشوف réglage حسب ما تحب انت. وعندنا كما قلت لكم هنا poulie فيها repère وهنا فما repère، يعني العملية مش صعيبة برشا. هذا محرك double 4 cams، موجود في قلت لكم في عده سيارات في الاوبيل وفي الدايوو، يعني فيه هنا débitmètre، هنا فيه débitmètre، فيه هنا cor papillon starter، فيها starter automatique بالهواء، cor papillon، فيها 4 injecteurs، 4 injecteurs، فيها 4 bougies، فيها 4 bougies. وطبعا نزيد نوريه لكم وهو مفرك، عندنا موتور مفرك نزيد نوريكم فيه اكثر. وريتكم انا الموتور هذاك راكب وكل شيء. تو باش نوريكم الكامات كي وقت يبدا mise point محطوط، الكامات وين لازم يكونوا. شفتوا هنا كامه هذه تكون هابطه، اللي هي الرابعه، ال quatrième، يكونوا balancement، يعني في ال début هذه هابطة وهذه هابطه، مقابلين بعضهم في double arbre à cames، يعني كأن كعبه، يعني في ال normal تجي كعبه هذه وكعبه هذه. شفتوها في ال normal مثلا تجي كعبه هذه وكعبه هذه، او كعبه هذه وكعبه هذه في ال normal، يعني كانها هكاك. تو هنا في ال double arbre à cames يجوا زوز كامات مقابلين بعضهم، زوز كامات لوطه، باش يجي mise point، من قدام صحيح. هذا بالنسبة اللي ما عندوش repère ات، ديما في ال début d'injection، في ال début compression، في ال début compression، يعني في ال début نتاع الكاما بومور هذيك. والبيستون نتاعها يبدا اولا كي باش تدور الكامات، لان كان باش تدور الكامات الموتور مش باش يدور، لان البيستون طالع على الفوق. اذا كان انت ما تحاولش باش تدور تقوى عليه، ممكن تعول ال soupapes اذا كان هذا عمل حاجة هيك. ولهذا اذا كان ال chaîne من ناحيه، ديما دور المحرك لين ينزلوا الاربع بيستونات زي بعض، يعني pommeau الاربعة زي بعضهم. وقتها تنجم تدور ال arbre à cames وانت مرتاح، لان ما عادش يمس ال soupape، ما عادش يمس، لان كان يوصل يمس ال soupape وتتقوى عليه تعوج ال soupape ات، تولي مشكلة اخرى. ولهذا نحطوا ال vilebrequin تاعنا، البيستون تاعنا لوطا، ندور ال vilebrequin، نحط البيستون تاعنا لوطا ونعملوا ال mise au point تاعنا نتاع ال chaîne، ومن بعد بشوي بشوي نرجعوا ال mise au point نتاع ال poulie هذه. هذا في حالة ما عندكش chaîne راكبه. اما كي تبدا chaîne راكبه، من الاحسن نحط ال repère ات نتاعي صحاح في مكانهم، ونحط ال repère نتاعي نتاع ال vilebrequin في مكانها صحيحه، ومن بعد نحي نتاعي ال courroie chaîne هذيك، نحاها ونبدلها وانا مرتاح، يعني من غير ما نقعد يعني نعس كان نعوج soupape ولا حاجة هكا يعني. واذا كان هو مثلا ال chaîne منحي وكذا، هو عندك le repère نتاع ال arbre à cames من تالي، وعندك le repère نتاع ال poulie من قدام، وعندك repère نتاع ال vilebrequin، وعندك كعبه بوجي. كي تحب تعمل كعبه بوجي كيف تنجم تعمل تورنيفيس في كعبه بوجي او اي حاجة كما هكاك، وتنجم تعمل ال mise au point نتاعك، ما في حد شيء. اعطيتكم فكرة على ال chaîne هذه. مثلا بالنسبة للوبيل تلقى ال pompe à huile راكبه direct في الفلتر نتاع الزيت. pompe à huile تو هذه راكبه ورا ال poulie نتاع الموتور، هذه فيها فلتر الزيت، pompe à huile راكبه direct، والكسكاس يمشي حتى لل carter مالوطا، اللي هو الصفاي اللي باش يجيب الزيت. يعني فما سيارات ال pompe à huile تبدا في وسط ال carter، وفما سيارات ال pompe à huile تبدا في الخشم من هنا. فلوبيل تو عاملينهم في الخشم هنا. هذه كلها pompe à huile مغطيه بال cache، كلها pompe à huile هذه تحت الغطاء هذا، يخرج منها الفلتر وفيها ال mano وفيها كل شيء. هذا bon، هذوما les arbres à cames. اللي ما يعرفش ال arbre à cames، هذوما ال arbre à cames، اسمها arbre à cames. هذا arbre à cames وهذا arbre à cames، هذه يسموهم double arbre à cames. وهذوما اللي مكان الشمعات، les bougies، اربع بوجيات هذوما. هنا مكان، هذا مكان ال collecteur admission، اللي هو يسبيري الهواء باش يدخل معاه l'essence، collecteur admission. وهذا collecteur échappement، هذا collecteur échappement بالنسبة لي. هذا المحرك من الخلف، هذا مكان ال volant moteur ومكان ال démarreur. هذا vilebrequin من تالي يبان. فما موديل اللي موتوراتهم يركبوا بالطول، تلقى فيها roulement هنا تاع prise directe. هذا بقية ال carter باش تربط عليه ال boîte، carter الالمنيوم تربط عليه ال boîte. هذه بعض حاجات وريتها لكم، اللي تجي قدامي نوريها لكم باش تستفيدوا منها. هذا يشوف ال capteur نتاع ال arbre à cames وين جاي. ال capteur جاي ما بين ال arbre à cames ات الزوز هنا، اما يركب في ال arbre à cames على جنب، اللي هو في ال arbre à cames، هذا يركب في ال arbre à cames على جنب. هذا ال capteur نتاعه فوقاني نتاع ال arbre à cames. ال capteur الاخر نتاع l'allumage، وال capteur نتاع ال support نتاع l'allumage يجي ورا، يجي ورا هذا اللي هو ال capteur هذا. هذا ال capteur.